طاجين مغربي في بلاصة كيف هذه. المشهد عالمي، الرحلة ظاهر فيها رحلة جد ممتعة. باش نجربوا مطاعم على النهر. في العادة تحبوا حتى تكريوا، هذوما هاكم للكراء، تنجم تكري 40 دينار توانسة تكري ليلة، تهز معك قضيتك باش طيب الطاجين المغربي. توا روح متعدي على جسر كيما هكا. الطاجين يطيب كان في ولاية مراكش. التوانسة مزيانين والمغاربة مزيانين. سعر اللتر قداش؟ زيت الارقان؟ ارجان، زيت ارجان تاع تجميل الشعر، الوجه. مختلف تماما على زيت زيتون، مختلف، اما تنجم طيب به. زيارتنا الاوريكا تبدا من المحطة هذه، باش ناخذ تاكسي ونمشيو لاوريكا. هذا يسميوه النقل المزدوج، نقل جماعي تركب الناس كلها مع بعضها، ونقل يعتبر نوعا ما اقتصادي حتى في الاسعار. توا في النقل الجماعي مناظر طبيعية خلابة بالرسمي. تبدا متعدي من هوني اوريكا كله خضار كله جبال. مازلنا كهبطنا من البوس. توا الرحلة ظاهر فيها رحله جد ممتعه، باش نجربوا مطاعم على النهر. هاي البلاصه، بسم الله ما شاء الله. شوف المطاعم على النهر هنا. تو ماشيين مع عائلة مغربية باش يهزونا يوريونا تو كيفاش باش نشريو اللحم، باش نشريو مستلزمات باش نعملوا طاجين المغربي. في العادة راهو تنجم تشريه طبق حاضر معناتها، اما يكون اغلى شوية في السعر بالطبيعه. كل شيء وكل شيء يطيب على عينك معناتها. ناس شاده صف، تشري الخضرة نتاعك وحدك، اللحم تشريه وحدك، تشري ربع كيلو par exemple زوز من الناس، وتمشي تعطيه اللحم وهو يطيب لك ويعطيك الاتاي. في العادة تحبوا حتى تكريوا، هذوما هاكم للكراء في اوريكا. تحب تجي تعدي تعمل لك cure par exemple ولا تعمل détente، هذوما ب 100 درهم، 120 درهم تنجم تكري، 40 دينار توانسة تكري ليله. باش ناخذوا له طاجين احنا؟ ربع كيلو. ربع كيلو. ندخلوا توا نشريو الخضرة نتاع الطاجين المغربي. شوفي الخضر اللي بغيت، سير الخضر اللي بغيت. بصل، قرا وبطاطا، احنا نسميه قرا هذا. جزر جزر. الحاصل تكومبوزي الطاجين نتاعك. وهذا الفلفل شو طويلة شويه، البرقوق هذا. اللحم 100 درهم والخضره 8 درهم. تو مازلنا نشوفوا قداش باش تكلف الطاجين المغربي. احنا توا في العادة هابطين باش نهبطوا نمشيو لل restaurant، تهز معك قضيتك باش طيب الطاجين المغربي. تصور روحك متعدي على جسر كيما هكا. السلام عليكم، كيف الحال؟ عليك؟ عايش. جلسة تتعدى عليك. الجلسة عالمية غاية في الروعة. السلام عليكم، شنو اسمه؟ محمد علي. اسمك محمد علي. تجيو محمد علي باش يفرح بكم الناس الكل. هوني نقعدوا. تحسها صعيبة الطلعة الغادي، يتعدى الجسر هذا ويطلع على فك الدروج هذيك، الدروج déjà صعيبة على وهوني تنجم تكري، هذوما شقق مجهزة للكراء تنجم تكري فيهم. بصراحة بلاصة غاية في الروعة، جميلة جدا. توا قاعدين نيغوسيو مع مول المطعم باش يطيب لنا الخضرة واللحم اللي شريناه، يعمل لنا طاجين. هذا الطاجين المغربي، الطاجين يطيب كان في ولاية مراكش. هذا الطاجين أوريكا. الطاجين عبارة على خليط من الخضروات واللحم والصوصات والبهارات نتاعهم، طاجين بالبرقوق والزبيب واللحم والغنم. وهذا طاجين الخضار واللحم بقر. طاجين الخضار ولحم البقر. يتكون من بطاطس وجزر وجلبانه. وهذا طاجين الماعز، حتى لحم الماعز يستعملوه في الطاجين. فما احجام صغيرة احجام كبيرة. هذا ب 90، هذا لا، 90 درهم. هذا هذا 60. 60. وهذا 90. الحجم المتوسط 90. وهذا 60، هذا 90. وهذا كبير، اربع اشخاص 150. 150 درهم لاربع اشخاص. نعملوا مع خبز، نعملوا مع زيتون، نعملوا مع فلفل كما نسميوه احنا السوداء، الهريسه. الهريسه التونسية. نعملوا مع الخضر. هذا بلحم الدجاج. لحم دجاج يحضر مع الخضر. هذا بالخضر، وهذا بس بطاطس، وهذه جلبانه بس وزيتون. هذا نعملوا فيه جزر، بطاطس، وقرعه، وزيتون، وجلبانه. هذا لحم دجاج. ساعتين، ساعتين ونص يوجد الطاجين يكون كويس. احنا عندنا طاجين، نعمل طاجين هنا معروف المنطقة بالطاجين، ولكن يحب هو كيف يختار يطلع ليه الطاجين على ايده، هو يتقدى الخضر، هو يتقدى اللحم، هو يجيب كل شيء ويقول لك عدل لي طاجين. مشرفين ناس تونس. ها هذا جزار المطعم، اختار اللحم نتاعك كيف ما تحب، تشري ومن بعد تجي تشوي، طيب الطاجين نتاعك الهوني، ومن بعد تقعد في جلسه غادي ولا تهبط تقعد في اوريكا على النهر. هذه لمحه على الاسعار في المطعم. هذا المطعم من برا اسمه مقهى وفندق أدرار. مرحبا بك. المشهد عالمي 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 عالمي. هذا المنيو نتاعهم، ديما اقسم على ثلاثة واحسب. تكلف لنا ب50 درهم لحم و8 درهم خضار و les épices من عنده. نشوفوا نحن بعد قداش باش تكلف. على فكرة سحاب ومطر تصب تو. يظهر لي شتاء تصب، ماناش نخلطوا ناكلوا الطاجين نتاعنا. بداو يلموا، ترسينا ناكلوه في ال resto فوق. هذا الطاجين نتاعنا، الطاجين المغربي. شكرا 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 اخي الكريم. برشا برشا. شكرا برشا برشا، شكرا اخي الكريم. صابر الرباعي مزيان هو. صابر الرباعي اخويا، صابر الرباعي مزيان، التوانسة مزيانين والمغاربة مزيانين. الحمد لله. شكرا شكرا. هذا من la garniture نتاع الطاجين. هذا الطاجين اللي قلت. هذا الطاجين زيد، وهذا هذوما زوز طواجن. هذه تكلفنا ب 55 درهم، وهذا شريناه normalement باش تكلفنا 70 درهم. العائلة اللي ورانا عطاونا سلطة معاهم، نعطيهم الف صح، salade marocaine، وهذاك الاتاي، وهذا طاجين، وهذا الطاجين نتاعنا. مشهد جد رائع بالرسمي. تصور انت خرير المياه هوني وانت تاكل في طاجين مغربي في بلاصة كيف هذه. الطاجين المغربي يتكون من خضروات ولحم وبهارات خاصة بالمغاربه وحدها. هذا الطاجين المغربي الاصلي، زيتون اخضر واكحل. وهذا الطاجين الثاني. السيد هذا اختراع الطبق الاشهر في المغرب. نبداو بال légumes، ما نعرفش يتاكل هكا ولا بالخبز. الطاجين المغربي يفرق على الطاجين التونسي، وخاصة مع مشهد كيف هذا. من الاول مرة باش نجرب الصوص نتاعو. الصوص عالمي، الصوص عالمي. يظهر لي الصوص ابان من اللحم هون، ما نعرفش يتاكل هكا ولا لا. اللحم طيب زبده، عنده اكثر من ساعتين وهو يطيب، ومعاها براد اتاي. هذا ما يغيبش على الطاوله، ديما يلزمك تشيع هكا باش تعمل كشكوش. تونس. هذا زيت الارجان. الشعر الوجه. وشنو هذا الارجان هذا؟ ارجان. هذا الارجان. هذا ارجان، زيت ارجان تاع تجميل الشعر الوجه. السلام عليكم. شحال عندي ديال اللوز؟ ربع بعدا نوقف. زيت الارجان تنجم زاد تشربه، راه تاع ماكله طيب بيه، مختلف تماما على زيت الزيتون. مختلف. اما تنجم طيب بيه. سعر اللتر قداش؟ زيت الارجان. زيت الاركان؟ 600 درهم. 600 لتر، والاملو؟ املو 200 درهم الكيلو. الكيلو. شكرا. هذه ثمرة الارجان هوني تترحى وتعصر.